نفسك تاكلي مسقعة ويكون طعمها خطير وتكون صحية ومن غير ما تقليها في الزيت. النهاردة جايبالك طريقة جديدة جدا للمسقعة. عندنا بتنجان رومي غسلته كويس جدا وقشرته كده من النص وبدأت ان انا اقطعه شرايح بسمك 1 سنتي بالشكل ده. خلصي كل الكمية بتاعتك وابدأي حطيهم في مصفى وانزلي عليهم برشة من الملح. عايزاهم ينزلوا المرارة بتاعتهم. تعالي بقى، كان عندي حتة لحمة مفرومة كده، عايزة اقول لكم هعملها لكم وليمة. شوحتها كده ونزلت عليها بملح وفلفل اسمر ورشه من القرفه ورشه من البهارات، بصلايه مفرومه وفصين من الثوم، وبدات كده نزلت على اللحمه المفرومه لحد ما دبلت البصله. وبعد كده نزلت عليها فلفل رومي احمر او فلفل رومي اخضر المتوفر عندك، وطماطمايه كده متقطعه قطع صغيره. دبلت معايا بقت بالشكل ده. بخه بس من الزيت على طاسه كده جريلا تكون غير لاصقه، وابداي اشوي البتنجان بتاعك ياخد اللون الجولد الخطير ده، يتاكل لوحده كده صدقوني يا جماعه. بايركس بقى، وهنبدأ نرص طبقات البتنجان كده بالشكل ده، واحط بين كل طبقة وطبقة الحشوة بتاعة اللحمة المفرومة اللي احنا معصجينها. واخر طبقة احطها على الوش هي طبقة اللحمة المفرومة. معلقة صلصة، وبعد كده قالب ماجي وكوباية مية سخنة. وبعد كده هحطها على الوش ودخليها الفرن لمدة نص ساعة. هتطلع خطيرة، الطعم حكاية. لو عجبك الوصفة لايك وشير. اشوفكم في وصفات جاية كتير مع هبة ابراهيم. باي باي.